ريال مدريد يعلن وبشكل رسمي نجاح عملية كارفاخال اللي كانت هي عبارة عن تثبيت مفصل الركبة اليمنى، خاصة انه كارفاخال كان لما فات على الكلاسيكو بعده يعني قادم من التعافي من الإصابة، ورجع انصاب مرة ثانية ورح يغيب 3 أشهر عن الملاعب لحتى تتعافى أو يتعافى مفصل الركبة اليمنى عنده. وكمان بعد هيدا الموضوع وبعد نجاح العملية بيطلع ميليتاو وبيقول انه ما تزعل يا كابتن، نحن نحبك كثيرا، وبيحاول يدعم قائد فريق ريال مدريد وكمان قائد المنتخب الاسباني. فعلا كارفاخال يعني صراحة اللي صار معه بهالمسيرة الطويلة تبعه منه هين ابدا، كان راح تروح عليه بفترة من الفترات بسبب مشاكل بالقلب، وهلا كمان مفصل الركبة. سلامات للخال كارفاخال. بيبقى انتو تحطوا like اذا عجبكم الفيديو وتشتركوا بالقناة، ويعطيكم الف عافية وسلام.